Hello, this is Microphone Media. Please like, subscribe, and share. Thank you. سلام تينها اللي دهان دوعلكم دهان هادركم أملا علم زلهم سماعتنا سلام نأخذكم يخون زي مايكروفون ميدياين مايكروفون ميديا حدش صغنكم كعامن قاعد هنا مساخم لنا ناي كل شيء عمد مسدي نايز بيت سبنا أكالكم إنكم كتقصلوا سبسكرايب زي جوركم سبسكرايب جبروا لايكن شير نجيركم نخرج مروون بخبرنا عدمكم سماعتنا باركس زي قبلنا جيتا شوردا أو معراب تقرأي كيلوز تزاروا بزحات يبغى آخر يزرلو بفلاي كعمل أرمي 7 عززتن تقادلتن بتاعما قط يزرلو مالختي سيد دمرلو قطعتا بلسانهم انتاي كم زورونا وخنا سمعكم هنا مسانات أنيكم سمعوا سمعتي جيتا شورد حرق زبان دان تقينكا ديز أكل كتورد كم تخيل يزر إيه كازرلو استي بأنا تيكونا بأتم بتوم معراب تقرأي زني هو معراب تقرأي بلوم سودان بلوم بزي قدس شررنا مالت معراب تقرأيو أو يزني السراويتنا أنا أرمي 7 كاو نسمع حبرنا نسمع يناو نحلف جيتاچو ردا قافتا ولغاديا اور حديا عمنتا كم تركب زي فلطوا تكشنا عناتو انا وللو ترلا زوام عرب تግራይ نعخا خويلا خولالو غيرها كامبر نحنا زوام عرب تግራይ مسمرار حنان مسراويتنا مسزبنان ناي 3 كيلومتر كافلق حمرينا نينا سلازي زوام عرب تግራይ قافتا كم تركب ايوام قصيرنا كندي ايوام تتخيلن كندي ايوام نبار لوا كندي تفطر لوا نعنا نتولتي زوام عرب تግራይ نورتي كتما سديد حمرام زوام عرب تግራይ ايوامان مربتان ابي نبي وحشر واتاتن شنطران قوتاتن امانان كرواتاتن نحنا تقارو زوام عرب تግራይ نفلتا نعدخ انسخاقن ناي كلنا لمدي كولالي مخانكا سلتأمن قافتا بكم تركب تግራይ بكم تركب طفي حكالا رأسخا بزعبا ولقان سلازي حسب قافتا ايتفلتان جيتاچو اتي ناي مهور ጭቃ ناي مهور دنقرو حجي بزعبا رومان سلازي حسب تحقق ايخا قافتا بكم تركب السخا ايتفلتان ጭቃር እስኻ ብዛዕባ ወለጋ ስለ ዝሐስብ ብዛዕባ ምዕራብ ትግራይ ኣይትፈልጣን ብዛዕባ ናሽመልስ ብሻ ዓዲ ስለ ተሐስብ ዝዋ ምዕራብ ትግራይ ኣበይ ከም ዝርከብ እስኻ ኣይትፈልጣን ሃየበል ዓብይ ኸውላሊ ደጊመ ኣኽለካ ጨጎራኻ መሊእኻ ምስ ኣብይ ካብ ተጸጋዕኻ ኣንጻር ህዝቢ ትግራይ ካብ ወፈርካ ህዝብ ትግራይ ከውሊሉ ካበልካና ማልሽሞይ አባድ ገብራኛ ይባሃል ዝነብረሉ ቦታ ማዕስከር ተነድባ ሃገረ ሱዳን እዩ ብዕለት 16 خلای ወርሒ 2018 አው ሕሞራ ኣብ ምዕራብ ኣይተጌታቸው ረዳ ዝሕለወ መልእኽቲ ትኽክል ከም ዘይኾነ نحنا من محدارنا من قستنا سراويتنا نفلت سواتنا سلازي من محدارنا يتقراي بسراويتنا يتقراي بمراحتنا يتقراي زي تماغل زحلوه مالخدي تخكل يكونن نحنا من مراحتنا من محدارنا قزياو من قستن تقراينا ناتو نحنا مراحتنا نفلت زي مرضنا يوم سوات جنسايد فصومنا سوات داغم نانا جنسايد بوتا تو مالت تخكل يكونن مچورواریو ስለዚህ ህዝብ ትግራይ መራሕት ይፈልጥ መን ከም ዘባረሮ መን ከም ዝወረሮ መን ከም ዝቆተሎ ይፈልጥ ስለዚህ بمراحتنا እናተ መራሕና بتديف بማእከላይ መንግስት በግዚያው መንግስት ትግራይ ኢና ናቱ ዝኾነ ይኹን ኣብ ዝኾነ ግዜ ኣይንታለልን بمراحتنا እናተዓዘዝና بክልላው መንግስት ትግራይ ኢና ናቱ عدنا يتزبان زلو حمراء نانا زباررو ندمك زودو نجيتاچو ردا زطلو منا مراحتي 10 غزي زطلو منا مراحتي هزو خنتينا نا هزو مراحتينا نولو ناتالنا غديفو منا رحريحو منا زخدو نافت جنسايد فصملنا منغستي زخود سبات هزي مرحنان
مرحتنا قطب ميلان فلتنا بوعد بروتريانا عدنا ناتو بحق منقسينا عدنا ناتو سويلنا بهابة ترخبه عدنا نملسلو يلا نزبل حسابي زلني جيتاچو ردا كافتا ولغاريا اور حديا عمنتاي كم تركب زي فلطوا تكوشنا عناتو انا وللو ترلا زوام عرب تግራይ نعخا خويلا خولالو غيرها كامبر نحنا زوام عرب تግራይ مسمرار حنان مسراويتنا مسزبنان ناي 3 كيلومتر كافلق حمرينا نينا سلازي زوام عرب تግራይ كافتا كم تركب ايوام قصيرنا كندي ايوام تدخلن كندي ايوام نبار اللواء كندي تفطر اللواء نعنا نتولتي زوام عرب تግራይ نورتي كتما سديد حمرا زوام عرب تግራይ ايوامان مربتان ابي نبي وحشر واتاتن شنطر عنقوتاتن امانان كرواتاتن نحنا تقارو زوام عرب تግራይ نفلتا نعدخ انسخاقن كلنا لمدي كولالي مخانكا سنتأمن كافتا بكم تركب تግራይ بكم تركب طفيعك كلا بسخاب زعبا ولقان سلازي حسب كافتا ايتفلتان جيتاچو اتينا يمهور جقان يمهور دنقرو حجي بزعبا روبنيان رومان سلازي حسب تحقق ايخا كافتا بكم تركب سخا ايتفلتان جقار سخا بزعبا ولقان سلازي حسب بزعبا معراب تግራይ ايتفلتان بزعبا ناشملس بشا حدث لتحسب زوا معراب تግራይ ابي كم تركب سخا ايتفلتان هيبل عبي خولالي دقيم اخلكا ጨጎራ خمليخا مس ابي كاب تصقعها انصار حزب تግራይ كاوفركا حزب تግራይ كوليني خبلناكا كابلكنا تفا خوب للكاب عدخا كريكاين دلنينا نسخاي تفلتنا نحنا نفلتك إلولو سمعت يزي جيغنا كاب أرمي 7 أزاز زغون هذا يوم إزي يوم زولو زلو باركس 3 كيلومتر رحقتنا عننا إزي نايحصير مدفع رحقتي ساتم كعام أرمي 7 كعام أمونو ميت أمونو كفلت أمسلا زلو 9 تغيو أفنشو درس 9 تغيو كل نجار كوماندوم يكون كل نجار زلوي أرمي 7 زهبن زخرع بزح مسوات النت كفيلو بزح بمقوة بتمية بسمعات بهارور تقاتلو نعدي إلى زواج زلو سراويتي أمانو ما يتأمانو كاب حدا جزع 3-4 زلوي مس 3 تدقو زلو ولا مس كل تدقو زلو ولا مس 4 تدقو زلو ولا عاوز قادلو زلو زي يبقى نعدخا مسواء مالت زيو يقدمو ماتا يكونن اتزخفلو وزلو نعدم مسواتي ام زخفلو زلو جيتاچوك كبدان بفودكا تعدغه رخص حماق نمچرشا بتعم تايم مؤيو ناخا بنفلاطي انا بتعم يزحزن ناتكا لا علنا وصاخون سحالفه 3-4 عمت صبق ነገር بمزرابه يحفر ازي اندي زغيتاچونا ولا هزي حفرنا الله ريو لغيتاچو سانيتايزر تبلو وزنوركم زيين باركس نابلو አይበልናኩም እንደ ሰካራም ይደበልናኩም እንሕማሰብ ይደበልናኩም ይውልናለው እዚህ ነው አልኩ ሰማዕተኝ ህዝብ እዚ አኽለኒ ሻዕ ዝቅጽል ግዜ ናይ ጌታቸው ረዳ ተዛሪብና ይንውደን ዘልዓለም ክንዛረብልና ህንጽሕፊና መጽሐፍት ይቀረ ቪዲዮ ታሪክ ፊልም ይخسر ክንሰርሐሉና ናይ ጌታቸው እመኑኒ ከም መምሃረን ክኸውን ካል አይ ግዜ ከም ጌታቸው ዝመሰለ ሰብ ከይፍጠር ኣብ ትግራይ ጌታቸው ባዕሉ እንዲዩ ሆብሊሉ ተለዊጡ ዝንሄው ከምኡ ዝመሰለ ንኸይፍጠር ክንጽዕሪና ከመይ ብምግባር ጌታቸው ዝኸደ ሁሉ ብምቅላዕ ጌታቸው እንታይ ዓይነት ሰብ ከም ዝነበረ ጌታቸው እንታይ እናገበረ ኒ ሽመልስ አብዲሳ ከም ዝቆረጽዎ ትዝኹለይ ቪዲዮታት ኣለና ንብሎ ዝነበርና ክንውጽኦ ኢና ወኦቲና ሒዝን ዘይሓዝናዮ ነገር የለና ጌታቸው ረዳ እዙይ ድዩ ነይሩልኩም ጉድ ክትሉ ኢኹም إيدكم أو أفكم كشعة تجبروا خنا كجرمكم كسدممكم بيو منياتهم جيتا شوردا انتهى الناجبرة يقرص هو 5 نورو عم هالراسو يقري
سخيرون تودق أي غري أما نقدن تقالا ودا يغري إني شمالس عبديسا سبات الإقوم الناس كرو نسو 5 يخون غيرهم بلاشيم إيوم نقرص وذا حاضر نيرم نسوفت فيلم هون أتوينا أزين نوال كن هزوزي أهلني مسواز أغتري ويخم دهان وعال دهان درو. Ciao.